هذه القصص المريرة التي لم تعطينا العدالة الجزائرية جوابا عليها، مقتل قاسدي مرباح. قاسدي مرباح خاوتي من بين الجزائريين الذين كانوا يحرصون على الانتجريتي دو الجيري شعبا وترابا. لذلك شم منذ القدم باللي جماعة بوتفليقة وجماعة ليداف لي ديزرتور دو لارمي فرونسيز مستحيل يخدموا الجزائر. لذلك وقف كالمسمار في القصعة بوتفليقة بعد وفاة بومدين وقال لهم هذا مستحيل يولي رئيس. alors que 70% من الناس اللي في المحيط تاع بومدين ils étaient persuadés باللي لو سكسيسور ناتوريل تاع بومدين هو بوتفليقة. قاسدي مرباح était parmi les rares الجيريان اللي قالهم نيات. قاسدي مرباح était parmi les rares الجيريان اللي قال نيات النزار في توت لي فيليتي تاعو في الميس ارادته لي باش يحط الزول في لوناي مزيغ من دم فلام بو غاني مهدي كيما يقول لك راه يدافع على قاسدي مرباح والعداله نتاع الجزائر. ما تحبش تقول شكون اللي قتل قاسدي مرباح. بو غاني مهدي بون بيرسونيلمون يا شعب الجزائر انا شوي با بوليتيسيان شوي با جورناليست راني نهاجم هادو اللي راهم يغلطوا في لي زالجيريان. غاني مهدي واحد منهم يغلط في لي زالجيريان. بون العداله ما تحبش تقول شكون اللي قتل قاسدي مرباح. بون الاولى يا غاني مهدي ما عندناش العداله وانا الجيري وما عندناش حكومه وانا الجيري. هذو يقولوا لهم الناس الاستعمار، هذو يقولوا لهم الناس الاستعمار. دوك نتوما برك راكم تغلطوا في الناس تقول لهم ما عندنا عداله ولا عندنا حكومه. هذو سي با دي زالجيريان سي دي كولونياليزم. بون نهضروا على قاسدي مرباح. انا ما نترحمش عليه باسكو كيما يقولوا لك يكذب عليك الكذب اللي يقول ترحم عليه. كل واحد يترحموا عليه الفايل نتاعو. اوكي بون من 62 لي كي دخل بومدين حتى ل 79 كي مات. قاسدي مرباح كان معاه، مولود حمروش كان معاه، دي ميلي اللي كانوا مع بومدين. كيما نقول برك مولود حمروش باسكو هذاك هشام عبود قال لك مولود حمروش نضيف، وانت دروك راك تدافع على قاسدي مرباح باسكو تلاقيت مع وليد ختو اكسيتيرا اكسيتيرا. حكالك بصح وليد ختو بالك ما حكالكش واش دار قاسدي مرباح. انا جو مسوفيان طري بيان في البلاد ولا بالك بارتو ان الجيري اشاك فوا نسمعو مثلا ميليتير ريكاردياك اكسيدون طاح في البحر ضرباتو البقرة كل واحد كيفاش ويجيبوه دون زان سيركوي في الصندوق. حتى مواليه يماه وباباه ما عندهم الحق، ما عندهمش الحق يشوفوا وجهه. دي ميليي من 62 حتى ل 79 دي ميليي نفاوهم من 62 حتى ل 79 دي ميليي هبلوهم من 62 حتى ل 79 دي ميليي دخلوا الحبس من 62 حتى ل 79 ما شراولهمش ماتوا في الحبس. دي ميليي ديسبارو من 62 حتى ل 79. دونك كي tu parles de قاسدي مرباح ils sont les mains sales كيما راهم كاع باسكو واحد ما حبس بومدين في الوقت هذاك. وكي تهضر على العداله نتاع الجزائر يا دي مليون دالجيريان كي سون مور ماشي واحد ولا زوج ولا ثلاثه. دي ميليي دي سونتين دو ميليي كي سون مور اون الجيري ماشي واحد ماشي على زوج ماشي على ثلاثه. وعلاه يعني راكم تغلطوا في الشعب الجزائري يا غاني مهدي. فوالا مي فيديو انا ندير لي ندينونسي هادو اللي يغلطوا الشعب الجزائري. اليوم تجبد قاسدي مرباح ميليتي افيك بومدين
هذه هي. تغلطوا في الناس يعني نورمال، ورجعتوا رواحكم راك تقولوا في الحقيقة نورمال. نورمال راكم تغلطوا في لا جوناس نتاعنا وحنا نسكتوا. أنا ça m'intéresse pas لا بوليتيك لا لي زانتيري والو. ça m'intéresse pas. je dénonce باسكو راكم تغلطوا في لا جوناس الجيريان، ورايحين تديو لا جوناس الجيريان للحيط افيك فو بروباغوند. البارح بارك قلت على مراد هنا تلاقى مع قصدي مرباح، واليوم في لا فيديو هذه تقول انا ما قلتش. كيفاش ما راكش تغلط في لي زالجيريان؟ انا سمعتها سبحان الله 4 فوا ولا 5 فوا. دروك تقول. والبارح انا سمحوا لي شو با بوليتيسيان، راني غير نحي على قلبي وراني نهضر وصاي. والبارح قلت رشيد نقاز راه في الحبس، الا شفيتو نهار اللي قال لكم نروحوا للمراديه. حنا قلناها تروحوا للمراديه نبلعوا البلديات نديروا لي قرايب، واليوم تقول رشيد نقاز قالها. ومصح انت كنت تقول سلميه سلاحنا. الحراك الابتسام نتاع الزيتوت باسكو وجدتو كنت في الجيري. الحراك السلميه نتاع الزيتوت. وانت تقول دروك جو با اسلاميست فوزات كي تريح مع مراد هنا وكي كون تو ديفون مراد هنا فوزات مراد هنا يدو مسخن بالدم. البارح بارك لانيفرسير نتاع اسماعيل يفتح الله يرحمه، كي قال لهم الميريت لي جورناليست الميريتون لا مور. ميريتون لا مور. مراد هنا ستان كريمينال نيميرو ان مومون سورا جوجي. الا جات العداله اون الجيري، الا استقلت الجيري باش تستقل ماشي بالحراك نتاعك ولا نتاع الزيتوت يا غاني مهدي، الحراك نتاع السلميه نتاعكم. Vous étiez à Tizi Ouzou باش تولي بريزيدون. Tu as fait un discours تما. Même pas une minute de silence pour les martyrs de la région pour les respecter. وكاينوا معاك 200 من الناس. Même pas une minute de silence. درابوا مازيغ tu l'as dit باسكو نعاودها هذه طرطر كراف. ما ترفدوش درابوا مازيغ. Tu l'as dit يا مسيو غاني مهدي. واش من الحراك بقى؟ الحراك كولاه زيتوت. كولاه زيتوت. الشعب نتاع الجزائر فاق لكم لي فرالجيريان، فاقوا اللعبه نتاعكم. تدي لي جون دو. ما تقولوش الجبهه الاسلاميه للانقاذ المسلمين. الفو دير لي جون دو فيس. كاسكو سافو دير لي جون دو فيس؟ ما كانوش الحزب نتاعهم اسلاموي. كومون tu vas changer maintenant les gens du fils pour يعني كيما يقول لك تخلط كاع الخيوط نتاع الناس في راسهم كاع، وحتى الناس اللي راهم يتبعوا لي جون دو فيس. الجبهه الاسلاميه للانقاذ. وكي تسمع ابري لا شوت دو قايد صالح لو روتور ان فورس دو زيتوتيون سور بور سو ماري دو حراك باش يتزوج مع الحراك. تسمع لا اله الا الله والسيسي عدو الله ونيجيري. واش دخلنا حنا في السيسي عدو الله نتاع الزيتوت؟ باسكو الزيتوت راه مع الاخوه المسلمين نتاع مصر. ils vont manifester en Algérie لا اله الا الله السيسي عدو الله. واش دخلنا في مصر حنا؟ باسكو فوزيت كاع الخيوط نتاعكم كاع لي فرار ميزلمون كيما راكم كاع. بصح الاسلام بريء منكم. والله كاين دي ميلي دالجيريان اليوم حتى الجماعه يصليو في الدار. دي ميلي الجيريان هربوا المساجد نتاعكم. الجماعه يصليوها في الدار. انا نعرف الناس الجماعه يصليها في الدار يقول لك انا ما نروحش للجماعه ندي ذنوب ولا نشوف صوالح اللي ما بغيتش نشوفهم كاع في حياتي. خليو المؤمنين ترونكيل اللي امنوا بالاسلام ترونكيل. خليوهم ترونكيل يا بياعي الاسلام. خليوهم ترونكيل يا بياعي الاسلام. درت لهم كمامه ما يقدروش ميم با يروحوا للجامع يصليو كيما هما كيما الناس. باسكو افوا افيك فوتر اغريس لي زاغريسيف اللي كاين في الجامع البوليتيك اللي كاين في الجامع. ما كانش سيباريست كيما نتوما في الجيري.
نتوما لي سيباريست في الجيري انفصاليين نيميرو 1 اون الجيري، سي لي ميزولمون، سي لي فو ميزولمون هادو، لي فري سيباريست، باسكو بغيتو ديفيزيو الاسلام اون دو، بغيتو ديفيزيو الاسلام اون دو، المؤمنين وبياعين الاسلام اون بلان الجيري، لا ماجوريتي سي دو ميزولمون. En Algérie, vous voulez faire ça, diviser l'islam en Algérie. C'est qui les séparistes? C'est qui les séparistes? Vous poussez les gens à dire كما يقولوا يفرقوا البلاد، ماشي برك القبائل يروحوا وحدهم، تروح 5 بلدان في الجزائر كاع. سي فو لي كريمينال، تغلطوا في الناس، تكذبوا على الناس، باسكو vous avez des intérêts derrière. راكم تخدموا شواكركم، vous êtes des esclaves. نقولها لك دفاس يا غاني مهدي، كيما راكم كاع vous êtes des esclaves، وعندكم معلم نتاعكم اللي راه يعطيو لكم لي زوردو واش راكم ديروا، باسكو راكم تغلطوا في الجيري، راكم تغلطوا كاع في الناس. نتوما ترفدوا الفلومبو نتاع الكونغر دو لاسونا، سي مالورو، اي حاجه تديوها. الكذابين كيما نتوما تغلطوا في الناس، تكذبوا على الناس. الحراكي لي مور، الحراكي لي مور. السلميه الابتساميه، غاني مهدي سلميتنا سلاحنا. روح خرج هذو بالسلميه نتاعك، روح خرجهم بالسلميه نتاعك. يا شعب الجزائري، الدستور هذا اللي راه جاي، الدستور هذا اللي راه جاي، تعلموا من لاكابيلي. لازم يتغلقوا كاع لي بيرو دو فوتون الجيري. قولها يا غاني مهدي، قول لهم تعلموا من لاكابيلي. زيرو فوتون كابيلي، باسكو لا كابيلي te dérange. Tu aimes pas les Kabyles. تعطي لهم des exemples من لا سويس. Va voir les villages kabyles, comment ils sont propres, comment il y a une organisation, il y a tout. Tu leur donnes. توري لهم من لا سويس، راك عايش في لا سويس. Et la Suisse, c'est le pays le plus corrupt au monde entier. دراهم كاع نتاع المغابن كاع راهم في لا سويس، وانت تقول لا سويس لا سويس لا سويس. انا نشوفها من بكري يقولوا لك بوتفليقه دراهم نتاعو في لا سويس، الاخر في لا سويس، الاخر في لا سويس. سي le plus corrupt au monde entier، سي بيان لا سويس. طون بيي وين راك عايش. بصح انت لا سويس داروا لك تشكا. هنا عدين لا سويس نتاعك يا غاني مهدي، الا عندك لا سويس هنا عدين لا سويس نتاعك، وكيما يقولوا لك كاع الحراك هذو باش نخرجوهم يا الشعب الجزائري، يا لي فري الجيريا. انا ما نهضرش مع الزيتوطيين، يا لي فري الجيريا، باسكو الزيتوطيين بغاو يرجعونا للتسعينات. مسيو زيتوط راه يقول لكم الفيس يدو نتاعو نظاف، ما دار والو في التسعينات. يا الشعب الجزائري باش نخرجو الاستعمار هذا نتاع الطبون، لي ميرسونير هذو تاع فرنسا اللي راهم تحكموهم فرنسا. لا بروف المينيستر تاع فرنسا جا السمانه هذه. الفو دي غرايف، ما تبعتش وليدك ليكول. واش يدير وليدك في ليكول 3 موا ولا 4 موا؟ دي غراف جينيرال، الفو ان ساكريفيس. Normalement une grève générale en Algérie du 28 octobre jusqu'à le 2 novembre pour éliminer ces malfaiteurs. Une semaine complète une grève générale en Algérie باش نخرجوا الرخص هذو نتاع طبون، لي ميرسونير هذو نتاع فرنسا. وعلاه تبعث وليدك ليكول 2 موا 3 موا ما تبعثش وليدك ليكول؟ Des grèves générales en Algérie de 27 octobre jusqu'à le 2 ou le 3 novembre pour éliminer ces malfaiteurs. ينسى الجزائريات، ينسى الجزائريات. خرجوا بقوة، باسكو ما كاينش رجال في الجزائر. الرجال في الجزائر راهم ساكتين. يا غاني مهدي، vous avez salir la scène politique. نتوما كاع لي زيسكرو، بلا ماجوريتي فيكم فوز دي زيسكرو اللي راهم يهضروا بزروك ولي بارول دو حراك.
كيما راهم برا ولا en Algérie. Les hommes qui peuvent construire l'Algérie ils هربوا منكم sur la scène politique، ما يقدروش يقبلكم باسكو نتوما ما تحشموش. كل يوم تجيبوا لنا حاجه جديده تغلطوا في الناس. اليوم مسيو غاني مهدي يقولوا للجزائر لازم تعطونا شكون اللي قتل قاسم مربح 10 مليون 10 مليون غير قاسم مربح اللي مات. وعندك العداله ثاني ثنون فيف لي زالجيريان لي فري الجيريان زيتوت وغاني مهدي وجماعتهم بالسلميه اللي كلاو الحراك نهار اللي خرج لساس فيفريي خرج باش يتنحاو كاع هذو كلاو الحراك الاسلاميين بغاو يرجعونا للتسعينات. كلاو الحراك اللي راهم يخرجوا كاع نتاع الزيتوطيين وكاع يروحوا للحبس. تنمير سنوان سمحونا الا رانا غالطين.